الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في منهج ساينس الثالث اعدادي الترم الثاني. يونت 1 هنتكلم فيه عن الكيميكال رياكشن، وهو ده هيبقى موضوع الدرس الأول، الكيميكال رياكشنز. طيب، أول حاجة هنتكلم فيها هو importance of chemical reaction، أهمية الكيميكال رياكشنز. ليه الكيميكال رياكشنز مهمة في حياتنا؟ تاني نقطة types of chemical reaction، أنواع الكيميكال رياكشنز أو أنواع التفاعلات الكيميائية. ليه التفاعلات الكيميائية مهمة؟ أول مثال عندنا burning of car fuel، احتراق الوقود. احتراق الوقود هو عملية كيميائية بيتولد عنها الطاقة اللي أنا محتاجها عشان أحرك العربية. The burning of car fuel generates power which makes the car move. تاني نقطة plants make their own food through photosynthesis. الفوتوسينثيسيس هي العملية اللي بيقوم بيها النبات عشان يعمل الغذاء بتاعه. بتعتمد اعتماد أساسي على التفاعل الكيميائي بين الووتر بين الكربون دايوكسيد باستخدام أشعة الشمس. يبقى تاني حاجة إن البلانت make their own food through photosynthesis process which depend mainly on the reaction of carbon dioxide with water. ثالث حاجة الميديسين fertilizers and artificial fibers are example of the chemical reactions. صناعة الأدوية، صناعة المبيدات الحشرية، المخصبات الزراعية، الفايبرز زي النايلون اللي احنا بنلبسه في الهدوم، برضو ده من أمثلة التفاعلات الكيميائية. طيب، يعني إيه بقى كلمة تفاعل كيميائي؟ لما بعمل تفاعل كيميائي أنا بيبقى عندي متفاعلات أو حاجات تخش في التفاعل. المواد دي بيبقى بينها روابط، وأنا محتاج إن أنا أطلع مواد جديدة. يبقى أنا محتاج إن أنا أول حاجة أكسر الروابط اللي بين المواد اللي داخلة في التفاعل عشان أقدر أكون روابط تانية بين النواه. يبقى الكيميكال رياكشن is breaking up bond in the reactant، وأنا بكسر الروابط بين المتفاعلات. and formation of new bond in product، بكون روابط جديدة بين النواه. طيب، تاني نقطة قلنا هنتكلم فيها هي types of chemical reactions، أنواع التفاعلات الكيميائية. أنا هدرس كام نوع من التفاعلات الكيميائية؟ هدرس 3 أنواع. أول حاجة thermal decomposition. thermal معناها أنا بستخدم حرارة. decomposition معناها تحلل. thermal decomposition هو التحلل الحراري، استخدم الحرارة عشان أكسر الروابط اللي بين المركب اللي عندي. تاني حاجة substitution. كلمة substitution معناها تبديل، أنا هبدل عنصر مكان عنصر تاني. oxidation and reduction، أكسدة واختزال، وهنعرف يعني إيه كلمة oxidation ويعني إيه كلمة reduction. أول حاجة thermal decomposition زي ما قلنا، وأنا بحتاج الحرارة أو بستخدم الحرارة عشان أكسر الروابط اللي بين الكومباوند اللي داخل في التفاعل. they are chemical reaction which involve the breaking up of compound، بكسر الكومباوند اللي عندي أو المركب with the effect of heat، باستخدام الحرارة. طيب، لما هكسره هحوله لإيه؟ للبرايمري element، العناصر الأولية اللي دخل فيها، or simpler compound، أو مركبات أبسط من المركب اللي أنا حرقته. طيب، إيه هي بقى أنواع الثيرمال decomposition اللي أنا هدرسها؟ هدرس 5 أنواع. thermal decomposition of metal oxide، thermal decomposition of metal hydroxides، thermal decomposition of metal carbonates، thermal decomposition of metal sulfate، and thermal decomposition of metal nitrate. أول مثال عندنا على thermal decomposition هو thermal decomposition of metal oxide. كلمة oxide زي ما احنا عارفين معناها إن الميتال مرتبط بالأكسجين. طيب، إيه المثال اللي عندنا في الميتال oxide؟ هو الميركوريك oxide. يبقى أنا المثال اللي عندي thermal decomposition of metal oxide إن أنا أعمل thermal decomposition أو هحرق الميركوريك oxide. تعالوا نشوف. In the classic experiment of Lavoisier, mercury 2 oxide is heated, producing mercury metal and oxygen gas. In the test tube, we have a sample of red mercury 2 oxide. We will heat the sample and it will decompose to give mercury metal, which will condense at the top of the test tube, and oxygen gas, which we will collect by the displacement of water. The mercury metal we can see as a metallic gray ring in the test tube. We can demonstrate that the gas collected as oxygen
by testing the gas with a glowing splint. As the glowing splint is brought into the test tube, the combustion accelerates in the oxygen and the splint reignites. يبقى عندي الميتال اوكسايد يحصل له ثيرمال ديكومبوزيشن او بيتفكك بالحراره للميتال واكسجين جاز. اكشف عن الاكسجين جاز بانه بيعمل انكريزنج للجلوينج اوف سبلنت او بيزيد اشتعال العود، انه الاكسجين جاز help in burning. طيب ايه كان المثال اللي عندي زي مين؟ ثيرمال ديكومبوزيشن اوف ميركوريك اوكسايد. ميركوريك اوكسايد لونه ريد، لما بيتحرق بيتحول للميركوري اللي هو السيلفر كلر وبيطلع غاز الاكسجين. تاني مثال هو الميتال هيدروكسايد. المثال اللي عندي هو الكبر هيدروكسايد. هنشوف لما نحرق الكبر هيدروكسايد ايه اللي هيطلع. ادي الكبر هيدروكسايد لونه ازرق، مع تسخين الميتال هيدروكسايد بيديني مادة سودا. الكبر هيدروكسايد لما سخنته اداني مادة سودا. طيب ايه هي المادة السودا دي؟ الميتال هيدروكسايد بيديني الميتال اوكسايد وبيطلع الووتر فيبر. زي ثيرمال ديكومبوزيشن اوف بلو كبر هيدروكسايد. عملنا ثيرمال ديكومبوزيشن لمادة اسمها بلو كبر هيدروكسايد. طيب الكبر هيدروكسايد لونه زي ما احنا شفنا كان بلو كلر، حول المادة سودا بلاك كلر من الكبر اوكسايد، مثل الاوكسايد اللي عندي اللي هو الكبر اوكسايد، وطلع الووتر فيبر. ثالث مثال هو الميتال كربونات. طيب المثال اللي عندي في الميتال كربونات هو الكبر كربونات. When you heat a metal carbonate, the metal carbonate decomposes to give carbon dioxide and the metal oxide. We will heat a sample of copper-2 carbonate. As we heat the copper carbonate decomposes to give a characteristic black copper oxide. The carbon dioxide that is released is bubbled through lime water. The lime water is a solution of calcium hydroxide. The carbonic acid and the calcium hydroxide react to produce calcium carbonate, which is insoluble. The lime water turns cloudy because the carbon dioxide, as it bubbles through the water, produces carbonic acid. الميتال كربونات بيحصل لها ثيرمال ديكومبوزيشن لميتال اوكسايد وكربون اوكسايد، كربون دايوكسايد جاز. أي ثيرمال ديكومبوزيشن اوف جرين كبر كربونات، والكبر كربونات لونها جرين. طيب الكبر كربونات زي ما قلنا لونها جرين، لما بيحصل لها ثيرمال ديكومبوزيشن بيطلع الميتال اوكسايد اللي هو هيبقى الكبر اوكسايد اللي هو لونه اسود بلاك كلر، وبيطلع الكربون دايوكسايد. طيب اعرف ازاي اللي طلع عندي ده كربون دايوكسايد؟ انه بيعمل توربيد لللايم ووتر، بيعكر ماء. الرابع مثال عندي هو الثيرمال ديكومبوزيشن اوف ميتال سلفيت، وهقول محرف او هحلل الميتال سلفيت اللي هو الكبر سلفيت. طيب لما احرق الكبر سلفيت او الميتال سلفيت هيديني برضو ميتال اوكسايد اللي هو هيبقى الكبر اوكسايد وسلفر ترايكسايد. كلمة ترايكسايد وأن السلفر مرتبط ب 3 أكسجين، زي المثال بتاع الثيرمال ديكومبوزيشن اوف بلو كبر سلفيت. والكبر سلفيت لونه أزرق، لما هعمله ثيرمال ديكومبوزيشن او احرقه هيتحول الكبر اوكسايد اللي هو البلاك كلر وسلفر ترايكسايد. اخر مثال هو الثيرمال ديكومبوزيشن اوف ميتال نايتريتس. Solid sodium nitrate first melted on heating.
effervescence was seen, and the gas produced relit a glowing splint. يبقى الميتال نايتريت لما بعمله ثيرمال ديكومبوزيشن بتحول لميتال نايتريت وبيطلع غاز الاكسجين. زي المثال اللي عندي ثيرمال ديكومبوزيشن اوف وايت صوديوم نايتريت، يبقى الصوديوم نايتريت وايت كلر بتحول يتحول ل yellowish كلر او ابيض مصفر. يبقى الصوديوم نايتريت وايت كلر by thermal decomposition change to sodium nitrate yellowish white color and oxygen gas evolve. وبكده نكون خلصنا أول جزء أو أول نوع من ال chemical reaction هو thermal decomposition. تاني نوع من ال chemical reactions هو ال substitution. كلمة substitution معناها تبديل. يبقى ال substitution reaction هو reaction بيحصل فيه إن element نشط بيحل محل أو بيبدل element تاني أقل منه نشط. يبقى ال substitution reaction هي occurs when there is an active element عنصر نشط replace بيبدل أو substitute another less active element. يبقى العنصر النشط هيشيل ويقعد مكان العنصر الأقل نشط. طيب ده بيتم عن طريق إيه؟ أو بعرف مين أنشط ومين الأقل نشاط حسب الجدول اللي قدامنا ده اللي هو اسمه chemical activity sheet وتسلسلة النشاط الكيميائي، وهي ترتيب العناصر ترتيب تنازلي حسب النشاط الكيميائي، يعني ان الانشط الاقل نشاط. يبقى من هنا اقدر اعرف ان البوتاسيوم انشط من الليثيوم، انشط من الصوديوم، والصوديوم انشط من الليثيوم، والليثيوم انشط من الباريوم. وكل ما بنزل في الجدول النشاط بيقل لحد ما بوصل للبلاتينم اللي هو اقل واحد في النشاط. يبقى الكيميكال اكتيفيتي ثيوري هو arrangement of element in a descending order according to their chemical activity. يبقى الميتال arrange according to the degree of their chemical activity in a series اسمها chemical activity series. طيب ال substitution reaction عندي منهم نوعين أو two categories مجموعتين كبار simple substitution و double substitution. أول حاجة simple substitution هو ببساطة إن أنا عندي element نشط هيشيل ويجي مكان element أقل نشط. يبقى simple substitution reaction they are chemical reaction in which one of the element substitute another less active element in a solution of one of its compound. يبقى الاليمنت النشط هيشيل الاليمنت اللي اقل منه ويقعد مكانه في محلول الملح بتاعه. الامثله اللي عندي اللي انا هدرسها هو ان الميتال substitute the hydrogen of water، ان الميتال النشط هيشيل الهيدروجين بتاع الووتر ويقعد مكانه. او ان الميتال substitutes the hydrogen of dilute acid، يبقى الهيدروجين بتاع الاسيد الميتال هيجي يشيل الهيدروجين من الاسيد ويحل ويقعد هو مكانه. او ان الميتال substitute another metal in its salt solution، عندي ميتال هيجي يشيل ميتال اقل منه في النشاط في المحلول الملح بتاعه. طيب اول مثال ميتال substitute a hydrogen of water زي الصوديوم لما بحطه في الووتر طبعا زي ما احنا عارفين ان الصوديوم react with water and produce hydrogen gas. يبقى الاكتيف ميتال اللي هو الصوديوم هيتفاعل مع الووتر، فالصوديوم هيشيل واحده من الهيدروجين بتوع الووتر ويقعد ويتفضل لي هنا مجموعه ال OH لو هتكون الميتال هيدروكسيد اللي هو ال NaOH ويطلع لي الهيدروجين جاز. والتفاعل ده اسمه اكزوثيرميك يعني بيطلع حراره، يعني بيطلع معايا برودكت او الحراره زي ما شفنا الاشتعال بتاع الصوديوم. يبقى الصوديوم with water produce sodium hydroxide and hydrogen gas. تاني مثال الميتال substitute hydrogen of dilute acid. dilute acid لازم الاسيد يبقى dilute. طبعا هنا عندي كذا مثال القصدير، الحديد، المغنيسيوم، النحاس، الزنك والكالسيوم. تعالوا نشوف ايه اللي هيحصل لما نضيف الدايليوت اسيد.
طبعا زي ما احنا شايفين المغنيسيوم تفاعل بسرعه اللي هو نشط، كان المغنيسيوم كان فوق. طبعا الكالسيوم تفاعل بسرعة أكبر كمان من المغنيسيوم. الحديد والقصدير بيتفاعلوا ببطء، هنلاقي هنا في شوية فقاقيع طلع، ده دليل على إن في تفاعل بيحصل بس بطيء شوية. You're welcome. Alright. لكن اللي ما اتفاعلش خالص هو الكبر. ليه؟ لأن احنا لو شفنا الكيميكال اكتيفيتي سيري هنلاقي إن الكبر تحت مين؟ الهيدروجين، فبالتالي هو أضعف من الهيدروجين، مش هيقدر يشيله. يبقى الأكتيف ميتال مع الأسيد بيكون salt of the acid and hydrogen gas. يبقى الزنك مع الهيدروكلوريك أسيد هيديني زنك كلورايد وهيدروجين جاز. الألومنيوم مع الهيدروجين كلورايد هيديني ألومنيوم كلورايد وهيدروجين جاز. الكبر مع الكلورايد الهيدروجين كلورايد أسيد مفيش رياكشن. ليه؟ عشان الكبر بيبقى موجود تحت الهيدروجين فبيبقى أضعف منه، مش بيقدر إن هو يشيل. فبالتالي الميتال that comes after hydrogen in chemical activity theory cannot substitute بهيدروجين. الكيميكالز او الميتالز اللي بتيجي تحت الهيدروجين مش بتتفاعل مع الهيدروجين او مش بتقدر تشيل الهيدروجين لان هي اضعف هيدروجين. طيب الزنك والالومنيوم replace the hydrogen or the dilute acid forming salt of the acid and hydrogen gas evolve. ليه الزنك والالومنيوم بيشيلوا الهيدروجين من الدايليوت اسيد ويقعدوا مكانه؟ ده لان الزنك والالومنيوم precede يعني بيبقوا موجودين قبل الهيدروجين جاز and they are more active than acids because zinc and aluminium replace or precede hydrogen on chemical activity series. الكبر doesn't replace the hydrogen of dilute acid. ده الكبر مش بيشيل الهيدروجين عشان الكبر comes after hydrogen. الكبر بيجي بعد الهيدروجين فبالتالي هو أضعف أو أقل نشاط منه. Although aluminium comes before zinc, الألومنيوم بيبقى موجود قبل الزنك في الكيميكال اكتيفيتي ثيوري، لكن الألومنيوم delays after zinc in the reaction with dilute hydrochloric acid. لكن الألومنيوم بتفاعل متأخر رغم إن الألومنيوم قبل الزنك، لكن الألومنيوم بتفاعل بعد الزنك مع الأسيد. ده due to the presence of a layer of aluminium oxide، لأن الألومنيوم بيبقى عليه طبقة من الألومنيوم أوكسايد. It takes time to separate from aluminium. بتاخد وقت لما تتفك أو تتشال من سطح الألومنيوم وتعرض الألومنيوم للتفاعل، ده اللي بيأخر التفاعل. يبقى give reason although aluminium comes before zinc in chemical activity theory, aluminium delays after zinc in the reaction with dilute hydrochloric acid due to the presence of a layer of aluminium oxide on the aluminium surface, which takes time to separate from the aluminium. That delays the starting of a curious reaction. بيأخر التفاعل. Sodium react with dilute hydrochloric acid while copper doesn't react with dilute acid. ليه الصوديوم بيتفاعل مع الأسيد؟ عشان الصوديوم precede بيجي قبل الهيدروجين فبالتالي هو أنشط منه وبيقدر إن هو يشيله ويقعد مكانه. لكن الكبر بيبقى موجود بعد الهيدروجين وبالتالي هو أضعف منه مش بيقدر إن هو يشيله. So because sodium can replace the hydrogen of the dilute acid as it comes before hydrogen عشان بيجي قبل الهيدروجين while copper comes after the hydrogen، ولكن الكبر بيجي بعد الهيدروجين. تالت مثال إن الميتال substitute another metal in salt solution. أدي هحط المغنيسيوم في الكبر سلفيت، كأن أنا عندي في راسب بيتكون، الفتافيت دي او الراسب ده الكبر. يبقى المغنيسيوم شال الكبر من المحلول بتاعه وقعد هو مكان ونزل مين؟ طرد مين؟ الكبر اللي هو لونه احمر. يبقى ميتال A هو مثلا المغنيسيوم، ميتال B salt solution هو الكبر سلفيت،
المغنيسيوم انشط من الكبر فهيجي مكان، هيبقى عندي المغنيسيوم سلفيت وهيترسب مين الكبر. يبقى المغنيسيوم والكبر سلفيت، المحلول الكبر سلفيت كان لونه بلو، لما المغنيسيوم جه مكانه تحول لمغنيسيوم سلفيت ده كلر اسمهلوش بلو، والراسب بتاع المغنيسيوم لونه ريد. So give reason why magnesium can replace copper in its salt solution while the opposite doesn't occur. ليه المغنيسيوم بيقدر انه يشيل الكبر لكن الكبر ما يقدرش يشيل المغنيسيوم؟ ده because the magnesium لأن المغنيسيوم أنشط من الكبر. because magnesium precede copper. المغنيسيوم بيبقى قبل الكبر وبالتالي هو أنشط مني. So it replaces copper. But copper follows magnesium. لكن الكبر بيبقى موجود بعد المغنيسيوم. So it can't replace the magnesium. Don't keep silver nitrate solution in aluminum container. طيب تعال نشوف ايه هو silver nitrate. silver nitrate AgNO3 لو حطيته في ألومنيوم كونتينر، طبعا الألومنيوم أنشط من مين؟ من السيلفر، فهيحل محله هيجي مكان. يبقى الألومنيوم هيجي منين؟ هيجي من الكونتينر، فأنا هستهلك مادة الكونتينر وبالتالي هيحصل تفتت في العبوة نفسها وهيحصل ليكج. يبقى don't keep silver nitrate solution in aluminum container because aluminum precedes silver. عشان الألومنيوم بيسبق السيلفر وبالتالي هو أنشط منه. So it can replace silver in silver nitrate solution which lead to eroding هيسبب تآكل في الألمنيوم containers. تاني نوع من السمبل substitution reaction هو الدبل substitution. كلمة دبل معناها عندي حاجتين، عندي مادتين هيبدلوا، يبقى الدبل substitution reaction اللي عندي two element أو two parts replace each other. يبقى هو chemical reaction in which double substitution exchange occurred between the ions. يبقى عندي two ions هيبدلوا بعض أو بقول عليهم radicals. كلمة radicals معناها الشقين أو ال two ions بتاع two different compound وفي النتيجة هيدوني two different compound. يبقى they are a chemical reaction in which double substitution or exchange occurs between ions or radicals of two different compound to get two other new compound. والأمثلة اللي عندي أنا عندي in double substitution occurs between an acid and alkaline وده بسميه neutralization reaction وهذا عمليه كمان شوية. تاني نوع between acid and salt. تالت نوع between two salt solution. أول حاجة in double substitution between acid and alkaline. Let us see a simple acid-base reaction today. In two beakers, take equal volumes of sodium hydroxide and dilute hydrochloric acid solutions. Mix the two solutions well for a uniform and proper reaction. And our common salt solution is ready. You don't believe? Take a few drops of the solution on a petri dish and dry it over a spirit lamp. Wait and watch. Soon the water evaporates and you can see white crystals of salt. These crystals are sodium chloride or common salt. NaOH plus HCl gives NaCl plus H2O. This يبقى الأسيد والألكلاين give us salt and water عشان كده بسميه neutralization reaction. يبقى لو قال لي give reason the reaction of acid and alkaline is called neutralization reaction because it gives salt and water. زي الهيدروكلوريك أسيد مع dilute hydrochloric acid. سوري الصوديوم هيدروكسيد مع dilute hydrochloric acid بيديني كلورايد صوديوم كلورايد اللي هو الملح طعام والملح المعتاد بتاعنا و H2O بالوتس. تاني نوع double substitution between acid and salt. Let's take a look at what happens when we put Na2CO3, that's sodium carbonate, the white powder, with HCl.
HCl, that's the liquid, and that's a strong acid. So I'm going to put the powder into the liquid, the HCl, and see what happens. Right away, we see that we get the bubbles. And bubbling, that's a sign of a chemical reaction. So we're pretty sure there's a chemical reaction going on. And we do see kind of a white mist. That might be the water vapor. Might just be water kind of splashing out. So that's the chemical reaction when we have sodium carbonate plus HCl, Na2CO3 plus HCl. The products, though, for our products, we end up with NaCl plus H2O plus CO2. And that يبقى الاسيد react with the salt and the result depend on the type of both acid and salt. يبقى التفاعل ما بين الاسيد والسولت بيعتمد على ايه السولت اللي عندي وايه هو الاسيد اللي عندي. المثال اللي عندنا ان احنا بنفعل الدايلوت هيدروكلوريك اسيد مع الصوديوم كربونات. يبقى الصوديوم كربونات react with dilute hydrochloric acid. الصوديوم هيجي مكان الهيدروجين والهيدروجين هيجي مكان الصوديوم. طيب التفاعل ده مش بيتم بالطريقه دي او الناتج ده مش بيطلع مباشره. يعني عند الصوديوم كربونات مع الهيدروكلوريك اسيد ده بيديني الصوديوم كلورايد بلس H2CO3. ده اسمه كربونيك اسيد. حمض الكربونيك مش حمض قوي، مش حمض ثابت، بيتفكك ما أول ما بيتكون بيتحول لووتر وكربون دايوكسيد. يبقى تفاعل الصوديوم كربونات مع الهيدروكلوريك اسيد بيديني صوديوم كلورايد ووتر اند كربون دايوكسيد. وتاني بكشف عن الكربون دايوكسيد انه بيعمل توربيد لللايم ووتر، بيعكر ماء الجيج. اخر مثال between two salt solution. عندي two salt، اي salt بتتكون من positive ion و negative ion، فالتو positive ion هيبدلوا بعض، هيديني الملحين مختلفين. This is a reaction between sodium chloride, otherwise known as table salt, and silver nitrate. So we've already dissolved the table salt in some water to give us this nice clear looking solution that looks just like water. Silver nitrate is also pretty clear. This one's starting to turn a little bit gray because it's been sitting around for a little while, but it's pretty much a solution that looks like water too. So here I've got my test tube. It's filled with sodium chloride, and we're going to add some of our, if I can get it open, our silver nitrate to the sodium chloride. There we go. Okay, so what's going to happen? Ready? Ooh, nifty. Look at that. Add a few more drops there so you can see what's going on. So what happens when you add that silver nitrate to the sodium chloride solution? You can see there, it forms this milky substance. And again, I think if you were to look very closely at this, you'd notice that, in fact, we're forming precipitate. We're forming a solid. You can give it a little shake there. You can see the whole test tube turns quite milky. يبقى the reaction between two salt solution is combined by forming a precipitate. يبقى احنا لما حطينا الصوديوم كلورايد مع السيلفر نايتريت، الصوديوم هيشيل او هيبدل السيلفر والسيلفر هيبدل الصوديوم، فهيديني صوديوم نايتريت زائد السيلفر كلورايد. السيلفر كلورايد زي ما احنا شفنا لونه ابيض، بريسبتيت ابيض، هيبقى راصد ماده صلبه لونها ابيض عشان ما بيدوبش في ميه. آخر مثال على الطيب الchemical reaction هو oxidation and reduction. oxidation and reduction في منه نوعين أو في منه شكلين أو تعريفين according to the traditional concept، التعريف القديم و modern أو electronic concept. طيب أول حاجة according to the traditional concept، عندي تجربة إن أنا لما بعرض الهيدروجين بمرر الهيدروجين على الكبر أكسايد، الهيدروجين takes the oxygen، الهيدروجين بياخد
الاكسجين من الكبر اوكسايد وبيتحول لكبر وبيطلع الووتر فيبر حسب المعادله دي. يبقى الهيدروجين لما بمشيه على كبر اوكسايد وانا بحرق الكبر اوكسايد بيطلع لي الكبر بس والووتر فيبر. يبقى الهيدروجين اخذ الاكسجين من الكبر اوكسايد وطلع حاجه اخذت الاكسجين ده بسميها حصل له او حصل له حاجه اسمها اوكسيديشن اكسده. والماده اللي اتشال منها الاكسجين بيحصل لها حاجه اسمها ريدكشن او اختزال. يبقى الاوكسيديشن هو تفاعل بيزود نسبه الاكسجين والريدكشن هو تفاعل بيقلل نسبه الاكسجين. يبقى oxidation process occurs to hydrogen. ليه؟ because it combines with oxygen عشان تفاعل مع الاكسجين. وبالتالي بعتبر ان الهيدروجين بيقول عليه reducing agent او عامل مختزل لانه اخذ الاكسجين. ليه هو reducing agent؟ because it took oxygen away from the carbon dioxide. والكبر حصل له reduction. The reduction process occurs to carbon dioxide because it lose or give away the oxygen because oxygen is taken away from it عشان الاكسجين تاخد منه. في الحالة دي بعتبر ان الكربون دioxide oxidizing agent. ليه هو oxidizing agent؟ ليه هو عامل مؤكسد عشان هو اللي عطى او ادى الاكسجين. يبقى الكربون دioxide is oxidizing agent because it gave oxygen to the hydrogen. يبقى عندي 4 تعريفات لازم اعرف الفرق بين oxidation بيحصل لمين؟ للreducing agent والريدكشن بيحصل للاكسلايزنج agent. يبقى الاكسيديشن هو chemical process in which the increase in oxygen or decrease in hydrogen. هو الاكسيديشن هو عمليه كيميائيه بتزود نسبه الاكسجين او بتقلل نسبه الهيدروجين وبتحصل للreducing agent لو الماده which takes away oxygen اللي بتاخد الاكسجين or give hydrogen او بتدي hydrogen. A reduction is a chemical process which causes the decrease in oxygen or increase in hydrogen. يبقى reduction هو عملية كيميائية بتسبب أو بتؤدي إن الأكسجين نسبته بتقل وإن الهيدروجين نسبته بتزيد. وبتحصل لمين؟ للأكسيدايزنج agent. يعني هو المادة اللي بتدي الأكسجين. يبقى oxidizing agent هو المادة اللي بتدي الأكسجين. It's the substance which gives oxygen or take hydrogen. طيب الاكسيديشن ريدكشن حسب الالكترونيك كونسبت. انا عندي ال Na بلس ال Cl2 الصوديوم مع الكلورايد. الصوديوم فقد الكترون or lose electron and change into positive ion والكلورايد gain electron and change into negative ion. يبقى المادة اللي بيحصل لها lose الالكترونز بحاول انها يحصل لها oxidation والمادة اللي بتعمل gaining للإلكترونز بقول إنها حصل لها reduction. يبقى الأكسيديشن حسب الإلكترونيك theory أو الإلكترونيك concept هو الكيميكال رياكشن إن atom فيه lose electrons. والreduction هو chemical reaction الاتوم فيه بيحصل gain للإلكترونز. طب أقول إن أنا عندي oxidation حصل للصوديوم ليه؟ because it lose an electron and it change into positive ion. والمادة اللي بيحصل لها oxidation بسميها reducing agent because it lose an electron. والreduction حصل للكلوراين because it gains electron and it changes into negative ion. والمادة اللي بيحصل لها reduction بسميها oxidizing agent برضه because it gain an electron. يبقى تعريف الاكسيديشن والreduction والاكسيدizing agent والreducing agent حسب الالكترونيك concept. An oxidation is a chemical process where the atom lose an electron. وبتحصل the reducing agent which give or lose an electron. But oxidation is a chemical process where the atom lose an electron. Reducing agent is a substance which lose an electron. A reduction it's a chemical process where the atom gain an electron وبتحصل للأوكسيدايزنج agent اللي هو element أو substance which gain an electron or more during the chemical reaction. بكده نكون في وسط الدرس وأتمنى إن تكونوا اتفهمتوا مني